أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد صلاة يا رب تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح عنا بها ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، معشر الصائمين، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام، فسلام الله عليكم جميعا. وبعد، لازلنا نواصل كلامنا عن حديث الأمين جبريل ضمن سلسلة شرح الأحاديث الأربعين النووية، وفيها عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. فقال صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، وأن تؤمن باليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال: صدقت. كنا توقفنا عند قول النبي صلى الله عليه وسلم: وأن تؤمن باليوم الآخر. شوفوا، حطوا بالكم، لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. هذو قاعد أعطيناهم محطات واستفضنا فيهم وشرحناهم. هي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، وأن تؤمن باليوم الآخر. لو كان قال سيدنا النبي بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، المعنى صحيح، ولكن حاجة عودها واشتهي أن تؤمن. تشوف، أن تؤمن باليوم الآخر في البدية في الشرح، ما قال لهش أن تؤمن بالله، أن تؤمن بالملائكة، أن تؤمن بالكتب، أن تؤمن بالرسل، أن تؤمن باليوم الآخر. لا، أن تؤمن بالله وملائكته وكتب ورسله، أن تؤمن باليوم الآخر. هذه تعطينا محطة ومعنى. أولا، ما هو اليوم الآخر؟ اليوم الآخر يقصد به البعث، وإلا يقصد به الإيجاد من العدم، لأن البعث بعثان. البعث الأول هو إيجاد الله تعالى لكل المخلوقات التي أوجدها من العدم. خلق الله تعالى، هذا الخلق أوجده الله تعالى من العدم، ما كان حد شيء، فأصبح هذا الخلق، وجعل فيه التكاثر من النطفة والعلقة والإنسان والزوج والزوجة والبهائم والحيوانات والحشرات وهكذا. هذا إيجاد من العدم، أصله بعث. لكن البعث الذي تكلم عنه النبي في هذا الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم، وهو البعث من القبور إلى النشور إلى الحساب أمام الله جل جلاله. تبان لنا باللي البعث بعثان: بعث الأول هو الإيجاد، الخلق، والبعث الثاني ليس إيجاد، وإنما كنا رميم أموات فأحيانا الله تعالى فنبعث إلى الحساب. فأحيانا الله تعالى بعد ما تبلى الأجساد، ولهذا كل الأجساد ما عدا أجساد الأنبياء، وإن كان بعض من العلماء استثنوا
يعني بعض من الأجساد للبيلة، خصص الموزاني للبيلة ووضحها. قالوا من جملتها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم على الأرض أن تأكل لحم الأنبياء. وقيل كذلك عجب الذنب. عجب الذنب هذا آخر ما يوجد في حوض الإنسان، يعني الفقرة الفرتبرا، العمود الفقري التحت العظم الصغير هذاك الأخير، هذاك ما يبلاش ما يفناش. كل الجسد تاع الإنسان يفنى ومن التراب من الدود، لكن يبقى هذاك الشيء. هذاك منه يعاود يخلق الإنسان من جديد للبعث، يسمى عجب الذنب. عجب الذنب يقول لي خصص الموزاني وهو أحد العلماء للبيلة ووضحها: عجب الذنب أنه لا يفنى ومنه يخلق الإنسان، يعني يعود يتركب من جديد للبعث. فالبعث الثاني الذي تكلم عنه النبي صلى الله عليه وسلم يقصد به بعث الحساب، يعني قيامنا من القبور إلى ساحة الحق للحساب أمام الله جل جلاله. وكذلك نجد أن الله تعالى قد أكثر في القرآن العظيم من ذكر اليوم الآخر والقيامة ويوم البعث. علاش؟ الكثرة تاعها هي اللي قد تشرح لنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم هنايا عندما قال أن تؤمن باليوم الآخر. قلنا على وزادها معناته إشارة وإيحاء على أن يعني وخصوصا عند أهل الكفار لا يؤمنون بالبعث، يقول أرحام تدفع وأرض تبلع، وما هذه هي النظرية تاعهم، باللي يزيد الإنسان رحم يدفع وأرض تبلع، مات أدفناه فات الحال. هذه عقيدة الكفر. ولهذا الله تعالى يعني خيفة المشككين لعل حاجة للإنسان المسلم حتى تعتريه أحوال، فالله تعالى يعيدها حتى يثبت في قلب المؤمن أن البعث حق وأن اليوم الآخر حق. ها هنا حديث النبي تكلم عن الإيمان بالله ملائكته كتبه رسله وأن تؤمن باليوم الآخر. فسيدنا النبي لما أعاد كلمة أن تؤمن كذلك كثرة الله تعالى لإعادتها في كلامه سبحانه وتعالى، بمعنى أنه لو وقع فلا يقع في المسلمين ولا في عقول المسلمين الشك أننا سنحاسب وسنبعث من قبورنا. لهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم وأن تؤمن باليوم الآخر. وسمي باليوم الآخر إما أنه آخر الزمان أو آخر الدنيا. علاش؟ لأن القيامة أنواع. كاين اللي يظن القيامة يعني من بعد البعث الحساب، هذاك هي القيامة. لكن قيامة تقوم على الإنسان قبل. الدليل فين؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم: من مات قامت قيامته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. فقال سيدنا النبي أن تؤمن باليوم الآخر. شوفوا، كاين البعث وكاين اليوم الآخر. هو البعث هو اليوم الآخر واليوم الآخر هو البعث، لكن بيناتهم واحد المفارقة قليلة. المفارقة أو اللطيفة أن يوم الآخر قد يقصد به آخر الزمان، وقد يقصد به آخر نقطة حياة في الإنسان. هذا اليوم الآخر تاع كل واحد فينا له يوم آخر، يعني في حياته. كل واحد فينا له يوم آخر في حياته. هل اليوم الآخر هذا منها البعث اللي في حياته؟ مش منها البعث، منه قامت قيامتي، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل من مات قامت قيامته. يعني فيه قيامة صغرى قيامة كبرى، صار كما العلامات. كل من مات قامت قيامته، ساعة اللي نموت قامت قيامتي. هذا يوم آخر من حياتي. أما اليوم الآخر من كل الزمان بعد انقضاء أعمار المخلوقات، ولهذا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أوكل الله تعالى قبض الأرواح لملك الموت، مع الخلاف الوارد في تسميته، قيل أنه عزرائيل وقيل لا. المهم، ثم آخر من يبقى إسرافيل وجبرائيل وعزرائيل. فيسأل الله جل جلاله عزرائيل قائلا له: من بقى؟ قال: عبدك إسرافيل. فيأمر الله تعالى بقبض روحه فيموت. ثم يقول الله لملك الموت عزرائيل: من بقى؟ والله أعلم بذلك. فيقول: عبدك جبرائيل. فيقول: اقبض روحه. ثم يقول الله تعالى: من بقى؟ فيقول: يا رب عبدك الواقف بين يديك. فهو أوكل إليه قبض الأرواح. ولهذا في الحديث عندما يقبض روح العبد، احنا من عادتنا يعني هذه موت، وسماها الله الموت. فأصابتكم مصيبة الموت، ما قالش فأصابكم الموت والخلاص، فأصابتكم مصيبة الموت. لما ينقلب الأحبة الإنسان، كما قال سيدنا النبي: إن العين لتدمع وإن القلب لا يخشع. فيحزن الإنسان لفراق الأحباب، حالة الحزن. وملك الموت خارج من مكان يستدير إليهم قائلا، من هذوك الناس اللي يبكوا على الميت تاعهم: والله ما هلكت له رزقا ولا نقصت له عمرا، والله لسأسقيكم من هذا الكأس شربة شربة. أنا عبد مأمور، ما هلكته ولا نقصت رزقه، والكاس تاع الموت كل تشربوا منه، يعني على الباكين. تجي اللحظة التي سيسقى منها ملك الموت، فيقول الله له: من بقى؟ فيقول: يا رب عبدك الواقف بين يديك. فيقول الله تعالى له: مت يا ملك الموت. فيموت. بعدما تفنى الأعمار والخلائق، ينادي الله جل جلاله على نفسه: لمن الملك اليوم؟
لا مجيب، لا مجيب. قال العلماء: فبعد 40 سنة من الفناء يجيب الله نفسه بنفسه لله الواحد القهار. فقال سيدنا النبي: أن تؤمن باليوم الآخر، فالبعث يوم آخر ويوم آخر بعث وبينهم مفارقة طفيفة. أن آخر حياة كل إنسان أو آخر كل مخلوق